السلام عليكم مشاهدينا، مرحبا بكم علينا في فيديو جديد اللي غنقدموا لكم فيه وصفه ديال عجينه خاصه بالطبخ. ممكن نستعملها بجوج طرق مختلفه وبدون فونساج. باش نصاوبوا هذه الوصفه غنحتاجوا 90 غرام ديال الزبده اللي غتكون اون بوماد او على حراره المطبخ، 90 غرام ديال السكر كلاص، 125 غرام ديال دقيق الحلويات، 10 غرام ديال خميره الحلويات، 8 غرام ديال السكر فاني، 45 غرام ديال صفار البيض او ما يعادل 2 حتى 3 ديال صفار البيض. دابا غندوزو طريقه ديال التحضير. اول شيء كنخلطوا الزبده ديالنا، السكر، وسكر فاني، كنمزجو الخليط مزيان لغايه ما كيبيض. كنستمروا في التخلاط لغايه ما كيمتزج مزيان السكر ديالنا مع الزبده. هاد الوصفه اعزائي جبناها لكم لحقاش هي ساهله في الاستعمال، تحتاج لا خلط كهربائي لا مجهود كثير. الخليط ديالنا هو بدا كيتضاعف، هو بدا متمزج مزيان. غنزيدو صفار البيض شيئا فشيئا. نواصلو التخلاط ديالنا. بعد ما ندمج صفار البيض مع السكر والزبده خلطناهم مزيان، غنضيفو الدقيق مع خميره ديال الحلويات. نستعملو مصفات. دائما ملي كنستعملو لافارين خصنا نصفيوها باش نحيدو الشوائب اللي كنلقاو فيها. نحاولوا نخلطوا الدقيق ديالنا بطريقه مهيله. كما كتلاحظوا معنا العجين ما كيحتاجش للترك بزاف. المكونات كتندمج بسرعه. من بعد ما غلفنا العجين ديالنا غنحتفظوا به في الثلاجه، وغندوزو دابا الطريقه ديال تحضير كريم موسلين غنستعملو مع لي طاغط. بالنسبه للكريم موسلين ديالنا اللي هي عباره عن كريم باتيسير زائد زبده كنضيفوها في الاخر. غادي نحتاجو نصف لتر ديال الحليب، نكهه الفانيلا او سكر الفانيلا، عندنا 50 غرام ديال مايزينا، عندنا 100 غرام ديال السكر سنيده، عندنا 5 ديال اصفر البيض، عندنا 200 غرام ديال الزبده. دابا غنبداو بطريقه التحضير ديال الكريم ديالنا. اول حاجه كنديروا الحليب ديالنا على النار حتى الغليان. من بعد ما خلينا الحليب ديالنا على فوق النار غنخلطوا السكر
مع دقيق النشا، نمزجوهم مزيان. من بعد غنزيد عليهم صفار البيض، نخلطهم مزيان. من بعد نزيد عليهم فاني. من بعد ما الخليط ديالنا كيولي على هذا الشكل، غنضيفو عليه الحليب على 3 مراحل. غنخوي شويه ديال الحليب وغنحركو، ونضيفو الكميه الثانيه وغنحركو، ونضيفو الكميه الثالثه ونحركو مزيان. من بعد غادي نرجعو الخليط ديالنا للكاسرول وغنطيبو فوق العافيه لغايه ما يتماسك الخليط. كنرجعو الخليط ديالنا فوق العافيه، كنحركو بهاد الطريقه على شكل تبانيه باش كاع الجوانب يوصلوا الخلاط ديالنا. من بعد ما كيغلى الخليط كيكون معقد ومتماسك بهذا الشكل. نحتفظوا على الكريمه ديالنا في اناء نقي بهذه الطريقه هذه. كنديرو لا بابي فيلم من الفوق وكيكون لاصق على لاكريم باش ما يجيش ينقشر من الفوق يبغيو يستعملوها مره اخرى. نحتفظوا بها لغايه ما تبرد شي شويه. من بعد غنزيدو فيها الزبده ديالنا. بعد ما كتبرد لاكريم ديالنا وتوصل لدرجه حراره 45 درجه، غنضيفوا عليها الزبده اللي كتكون على درجه حراره الغرفه على 2 المراحل. استعملوا هذا الخلاط. من بعد ما مزجنا الزبده ديالنا مع لاكريم مزيان، عطينا هذا القوام، كنعطيوه بابي فيلم وكنحتفظوا بها في الثلاجه لغايه وقت الاستعمال. في انتظار العجينه ديالنا تشد في الثلاجه، غنجهزوا القوالب ديالنا. نحتاجوا زبده دائبه ودقيق. الزبده الطريقه كتسمى بشوميزي، اللي بحال كنلبسوا واحد القميص لهاد القوالب باش العجينه ما تلصقش لينا. دائما بنسمعوا التيرم ديال شوميزي، يعني ضيفوا الزبده ومن بعد الدقيق. من بعد ما العجينه ديالنا اصبحت جاهزه والكريم ديالنا كذلك، غندوزو دابا الطريقه ديال التحضير. بالنسبه للعجينه غناخذوها قطع، غناخذوا القوالب ديالنا ونديروها بهذا الشكل. نحاولوا ما نعمروش القالب حتى الفوق لحقاش العجينه غتطلع من بعد. هذه طريقه منزليه. الا بغينا نديروها بطريقه احترافيه كناخذوا العجين ديالنا كنسلحوه عن طريق ميدلاك، كناخذوا اون بورت بيس وكنقطعوا الاحجام اللي بغينا. نحاولوا نديروا نفس الطريقه جميع القوالب. هذه غادي تكون الاساس ديال الطبخ ديالنا. كما كتشوفوا لا داعي اننا نحطوا لاباط نقادوا لها الجوانب ديالها.
كما اشرنا في الاول ديال الفيديو، هاد العجينه ممكن نستعملوها لتحضير جوج انواع ديال لي طاخ. بالنسبه لي طاخ اللي كنديرو فيها فواكه طريه اللي ما كطيبش كالفراوله والفريز والكيوي والبنان، غنطيبو القوالب ديالنا بهذا الشكل بلا اضافات. بالنسبه للفواكه اللي غندخلو الفران، غناخدو شويه ديال لاكريم موسلين ديالنا استعملناها من قبل، جهزناها من قبل، نديروها في القاع ديال الفون ديالنا. ممكن نستعملوا كريمه اللوز كذلك، ان شاء الله نديرو فيديو خاص عليها. لاكريم كنديروها في الوسط باش تعطينا شويه ديال الطراوه للعجينه، ما تجيناش ناشفه. نختارين لكم التفاح كنقطعوه على شرائح، بالطريقه هذه كنحطو. اخترنا لكم فاكهه الليتشي، ممكن تستعملوا إجاص معلب ولا اناناس معلب، كل واحد على حسب الذوق ديالو. نضيفو شويه ديال اللوز شرايح، فراغات، التفاح، شويه ديال قرفه بودر، ونضيفو شويه ديال الزبده مذابه من الفوق. نضيفو شويه ديال الزبده مضافه من فوق التفاح، كاين كذلك فوق الليتشي، باش ملي يدخل الفران اثناء الطهي ما ينشفش لينا الفروي من الفوق. قبل ما نبداو في التزيين ديال الطاخ ديالنا، غنطيبوهم على درجه حراره 160 درجه لمده 20-25 دقيقه، كل واحد على حسب الفرن ديالو، باش نعرفوا انه صبات جاهزه، الصابلي ديالنا كيتحمر. اعزائنا، من بعد ما كتبوا الطاخ ديالنا، الاولى ديال التفاح كنقول على هذا الشكل، الثاني ديال الليتشي بهذا الشكل هذا. دونك هذه هي الطريقه الاولى ديال الفواكه اللي كنطيبو في الفور. هاد الجوج طيبناهم، نحاولوا نستخدموا الظهر ديال لاطاخ لانه كيكون مسطح. هادو غنديرو فيهم فواكه اللي هي طريه فرومبواز، ونديرو فيهم البنان. الحاجه اللي باغي نقول لكم في هاد لي طاخ انه ملي كنديرو لا كريموس ولا كريم باليسير بالنسبه لهادو نديروها بكميه قليله باش ما تفيضش لينا، وملي كنطيبوا لي فون ديالنا خاويين نحاولوا ما نحلوش عليهم الفران باش ما تهبطش لينا العجينه، نحاولوا ما امكن حتى تحمر عاد نحلوا عليهم الفور. دابا غنبداو بالتزيين ديالنا، كنديروا كريم موسلين ديالنا كميه مزيانه، نحاول نحط لي فرومبازان بهذا الشكل هذا. كندير كميه كافيه ديال لاكريم باش تناسب مع الحجم ديال الطاخ والفواكه اللي غندير فيها.
الطريقه ديال البال ديال اللمسه النهائيه اللي تاخد ديالنا. بالنسبه للتفاح وديال الليتشي غنديرو قليل من الناباج باش يعطينا اللمعان وكذلك النكهه حلوه. كنديرو غير على الفواكه ديالنا. الجوانب نديرو قليل السكر غلاس. بالنسبه للطبخ ديال البنان نفس الشيء نديرو لها ناباج. بالنسبه للطبخ ديال الفخومباز كنديرش لها ناباج لانه غيثقل عليها. هناك طريقه او لا سر ديال المهنه هو انه كنهزو العسل بساعه ديال الشوكه بهذه الطريقه هذه. ممكن نضيف لكم طريقه اخرى باش تزينوا الطبخ ديال البنان يعطيكم شكل جيد. خذوا السكر غلاس. كاين هاد الطريقه في حاله اذا عندكم الشاليمو كنحاولوا نكرمليزو هاد السكر. مشاهدينا هذا هو التقديم النهائي ديال الطبخ ديالنا. كنتمنوا لكم شهيه طيبه، رمضان مبارك كريم. ما تنساوش سبسكرايب للقناه وتفعيل الجرس واللايك.